شو رايكم في اللون؟ صح حلو؟ مرحبا، انا كات، وفيديو اليوم انا حنعلمكم كيف تطرزوا صبارة. بس هيك. والصبارة هذه تقدروا تطرزوها على اي حاجة، شنطة، تي شيرت، بنطلون، مخدة، اي حاجة، المهم تكون قماش. بس في حالتي انا قررت ان نطرز الصبارة هذه على البالطو، لان انا صاحبتي تموت في الصبارات وحابة ان البالطو بتاعها يكون عليه صبارة. واو وين الشمس. بس لو اي حد فيكم حب ان هو يدير الصبارة هذه ويتبع التوتوريال بتاعي، حابة ان انتوا تنزلوها في الانستغرام بتاعكم وتديروا لي تاج، وكل حد يدير تاج هنديله ريبوست على الستوري بتاعي. فاحنا فايش نستنوا؟ هيا نعلمكم كيف نديروا صبارة. اولا الحاجات اللي حنحتاجوا الحلقة بتاع التطريز، هذه تلقوها في اي مكان خاص للخياطة، هتلقوا احجام واجد. انا نفضل اصغر حجم لان الحاجات اللي انا نطرزها عادة تكون صغيرة فمش محتاجة حلقة كبيرة. هنحتاجوا ابرة خياطة ويستحسن ان العين بتاعها تكون كبيرة، وهنحتاجوا خيوط على حسب لون الشيء اللي احنا حابين نطرزوه. انا استخدمت اللونين هذوما للصبارة، واستخدمت اللون الاصفر للوردة اللي حنحطها على الصبارة. بعدين حنحتاجوا مقص، يفضل انه هو يكون مقص اصغر من اللي انا استخدمته بس ما كانش عندي، وحنستخدموا قلم. حاولوا تستخدموا حاجة تنغسل بسرعة لان انتوا حتغسلوها. وحنحتاجوا ايباد، او مش لازم الايباد بس حاجة عشان ننقلوا الرسمة منها لو انتوا واخدينها من الانترنت، لو انتوا دايرينها من عقلكم مش لازم. وطبعا اخر حاجة الشيء اللي حنطرزوا عليه. نجهزوا ادواتنا كلها وهيا نبدو. وبعدين هنبدو ان احنا نرسموا الشكل اللي احنا نبوه على القماش، ويفضل ان الشكل يكون بسيط ومش معقد للمبتدئين. بعدين هناخذ 3 سلوك وحنجمعوهم مع بعضهم ونحطوهم في الابرة. هذه تسمح لنا ان احنا يكون عندنا خيط سميك للتطريز. بعدين الطريقة اللي انا نحب نستخدمها عشان نطرز بيها حوالين الشكل هي انا نخش من مكان وبعدين نحطها في مكان تاني، وبعدين نطلع من النص زي ما انتم شايفين وبعدها نمشي للمكان التاني. انا عارفة ان الرسمة ما كانتش اكتر شيء واضح في الدنيا، بس توا هنوريكم في الفيديو مرة تانية. انا طلعت من نقطة في اليسار وبعدين خششتها في النقطة اللي في اليمين، وبعدين طلعتها مرة تانية في النقطة اللي في المنتصف، وناخذ النقطة اللي في المنتصف هذه نشد على الخيط ونخششها في نقطة تانية، وبعدين نطلع من نص النقطتين هذوما الفوق ونعاود الشكل هذا واجد لحد ما نعبي الشكل او نخطط ندير اوتلاين للشكل كاملا. وطبعا ما تنسوش ان انتوا تربطوا الخيط بتاعكم. انا طريقتي في الربط ان انا ناخذ مش هو مثلا 6 خيوط، انا نقسمهم 3 ونربط ال3 مع بعضهم مرتين وبعدها نقص اي حاجة زايدة. تأكدوا ان انتوا تربطوها كويس، لان لو ما ربطوهاش كويس ممكن تنفك وكل شغلكم يعدي على الفاضي، واحنا طبعا ما نبوش كل شغل يعدي على الفاضي لانه هو يدوب عدى اصلا. وهذا الشكل النهائي بعد ما درنا الاوتلاين او التخطيط حوالين الشكل كاملا. بعد ما خططناها هنبدو ان احنا نعبوها. التعباي بسيط جدا، بس نطلع من نقطة نقطة ونخش في النقطة اللي بعدها. نستمر ان احنا ندير الشكل هذا خط ورا خط ورا خط ورا خط، ولكن نتأكدوا ان كل خط احنا نديروه يكون جنب التاني وما نخلوش فيه فراغات، لان الفراغات شكلهم مش حلو. زي ما انتم شايفين نستمروا من فوق لحد لوطة، وهنديروا نفس الشيء على اليمين ونفس الشيء على اليسار لحد ما نعبوها كلها. حاليا انا ما زلت نطرز عشان يكون عندكم فكرة ان التطريز ياخذ وقت واجد. هو مش صعب بس فعليا ياخذ في وقت مش طبيعي. فكنصيحة لو حابين تطرزوا شغلوا فيلم، اسمعوا كتاب صوتي، خلوكم مع اصحابكم زي ما انا درت. صاحبتي جات وباتت عندي وشفنا فيلم وانا برضو نطرز. فنصيحة، اتمنى ان نصيحتي فادتكم او ما فادتكمش، المهم اني قلتها يعني. بعد ما كملنا هنبدو نديروا الوردة، والوردة عبارة عن 3 خطوط. واحد هيطلع من نقطة وهيخش في الثانية بخط مستقيم لفوق، وبعدين الخط الثاني هيطلع من نفس النقطة اللي درناها في البداية بس هيطلع شوية مايل على اليمين، والتاني من نفس النقطة اللي بدينا منها وهيطلع شوية مايل على اليسار. هنديره بس 3 خطوط على كل صبارة.
كل صبارة 3 خطوط، 3 3 3 3. وبس كملنا. هيا نشوفوا النتيجة النهائية. وبس هذا كان كل حاجة. نتمنى ان الفيديو عجبكم. تنسوش لايك كومنت وسبسكرايب وتحكولي في الكومنتس لو حسيتوا ان الطريقة كانت سهلة، ولو حبيتوها شن اشكال تانيين حابين ان انا نعلمكم كيف تطرزوها. حابة نقول لكم معلومة في نهاية الفيديو ان انا مش محترفة في التطريز، انا ما زلت اتعلم، فلو كان عندي اي اخطاء في التطريز نتمنى ان انتوا تحكولي في الكومنتس عشان انا نتعلم والمتابعين يتعلموا.